je vais dire, il n'y a rien de plus sain, il n'y a rien de plus comment dire, noble depuis l'école. Dans le Madagilda, نفهم في المسلاكية إلا قال معاونتك باش نحرر parce que ضروري تمثال وش كان الماضي. D'ailleurs c'est pour ça إذا نصور الساقية وعندي الجماعة الساقية باش نهضر في السنة الودين نمشي كلا. Et puis l'autre vérité c'est que ce que je me donne en bas on connaît la guerre, le collègue, l'association des parents d'élèves. لا نريد كلا نداكل لا نريد كل مسألة malheureusement خلاص تمثال يقلد beaucoup de choses ont changé وبدل من ذلك كان خاطر نصور في كوال نسالي في النار نسالي في كوال نعقد شطوط نزاع ويا نزاع لنا نزمان نخدم مع محفر ربك معنا إلا كتفصل بالليل السيدين l'association des parents d'élèves d'abord elle est en déficit en matière d'encadrement. الروسية لا ماشي اللي كيخدم بلاد المحدث دونك وفان لو كنت تابع السؤال شنو كي مولانا بوالسيدي on va les inviter à venir nous aider إذا قدرت معاون الشطار معنا كنبغوا الحال كنا نخدم يومين الزمان يومين نصور بس كاين الصور ضدنا هضر كيف نتاجو في لا فيولونس سكولير في وزاره الغربازن ما راك نسقاو هضر تعرف لا فيولونس المدرسي تسالم فقط خلا جران خاطر 5 دقائق لا فيولونس ماشي تمثال زمان نهضر في لاس كارابيدمون سا دوموند بوكو دو طون يعني مسنون طاس يهضر في الناس تصيف في الناس باش امكان من يصور ومدان علينا لا فيولونس دو لادولت لا فيولونس دو لونفون انسي سويت تمثال واحد مليح الى بقى انا في لاس الساقيه avec le docteur Lounès, à qui on souhaite la bienvenue, monsieur Razel et monsieur le troisième, Bokandora. Monsieur Bokandora, donc on va essayer de parler un peu de ce phénomène. C'est un phénomène qui commence à prendre des proportions très dangereuses. Pas plus tard qu'hier, j'ai vu un article de Rotten qui parle d'une bataille rangée des élèves du CER sur بطل رونجي كرويه نحسب نكون واحد نصور على الكير اخيرا نخدم الزار اول التطبيق اول كومونسي الفرد تاع الجدوى سواء السلام عليكم. مرحبا بكم في السياقي. اش ودي نقول j'aimerais bien m'encourager à نخدم معاك سلاسل المدير كلي قداش مسيو الجزائري اللي صراحه تولى عندنا كي نواعسم سيما كي زعما عندي راك كي نخدم على كي ولا شي يكون جو توش ابخا السيكتور كي المصيريه سي لا سول اسوسياسيون دي بارون ديالنا ايتساكتيفين يعني صرا ما ندير الحاله وذنوب سي لا سول اسوسياسيون دي بارون ديالنا كي اكزيست على سيري يعني مسكت صغيره الدينار فين السنه هكا صغير سير نيت وفات الخدم يصلح بلاش اللي يكون ذكي دي مصاري الوغ الدينار الجهل ديجا قريت سوق اسم سويسي لاني صراحه ديجا ما تكرير الحاجه الصحه الارضيه وكذا تعاش لاني لها مليح خلينا ناخذ ما كانوا يتراجعوا حتى الزراعه ساعه من تيجينيراسيون سو سكي سباس سيغ هذا دون الميديو سكولير الاخصاصي جدا سكو ساعد نخدم
une réunion avec l'école pour les préparer psychologiquement les examens. مليح ان شاء الله سنعاود سواسا. انا بينات نخدم دو فوا راني باسي نخدم تسمى قريب دوغان لي زيكزامان غادي نجمع عشنا سيت فواسي ان شاء الله نباريباري الحاج الكيسد هو كنا ساعدنا فوت ديجا قبل القرايه السد ومن بعد اسم فيه ونقش من لي زيكزامان ان شاء الله. الوغ الهضره السوجي ديال لا فيولونس ناكل كاينين في دي لاكول دايما قلنا خاصك هضرنا في لي ميديا بيرسونيلمون سلا تابع لي ميديا ونهضر في لا فيولونس سي اون فيريتي سي دايما قلنا 18 كلنا نهضر في الناس ما يهضروا في الناس وهضرنا في الناس هو كنا نستوضبنا الحاجات نخدم نشتكي وتغمو يا راينا نتعايش وزميران نرولا في الحاجة يعني يتراجعوا ذاين قلال ما قلنا شوية ساكين هذه تيم غورا سكادي مغور لو قال نتعايشين لا فيولونس ساكين صلا فورم الناس لا فورم كراف ليكستريم فيولونس ممكن تهضرا في لا كل يعني كمرت النار وزميران يعني ليلة قشيش لاكل وزبيرة أثناء عزل سميني أقليت دي لاكل أقليت نزرفاس داك ولا شي شاكي حاجة تمسا كاين لا فيولونس زبالة ميني بلي 9 ساعات الأعوام سني با دي ديسيني واحد 30 سنة اللي تموت لنا لي سبيسياليست خدمن دي رابور فاش تاكي ولقى ديك فاقن يثبت انا راه تنحو خدمن دي رابور خدمن ديك التافينه فاش تا سبيسيالمون تهضر يعني في لا فيولونس اللي داك ولا مي جابت صلب فاش تا dernièrement on lance une campagne de sensibilisation في la violence des parents يعني ولا la télé les médias soit la les journaux, Internet, sujet. Donc, ne sont pas influencés par ça. On a pris conscience. On devrait prendre conscience. Je dirais le rachis زهران السلات العاش نشتكي مي هذا هو عاد نحرك هو كل انظر تمثال في اللعنة اشو بلا غنخدم ذا شو تلا فيولونس ساكين انا غتبدو اشو ازبالات نخدم اون طونك بارون ديالها اون طونك دي زادمينستراتور